تعالوا مع بعض النهاردة هنعمل العيش الشامي او العيش العربي او العيش الصغنن بتاع الفول والطعمية بتاع السندوتشات. هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة ان شاء الله، وهنعمله من غير فرن. هنعمله على عين البوتاجاز من فوق، وبدل ما تشتريه ب7 جنيه، لا تعالى اقولك طريقته سهلة خالص وبسيطة. بكوبايتين دقيق هتعملي 15 رغيف، هيكفوك ان شاء الله عشاء او فطار زي ما انت حابة بالظبط. انا هدى ودي قناتي، لو اول مرة بتشوفوني ياريت تعملوا لايك واشتراك في القناة. هنسمي الله ونصلي على الرسول وهندخل على المكونات بتاعتنا. زي ما قلت لكم انا معايا كوبايتين من الدقيق، حطيت عليهم ربع معلقة صغيرة من الملح. هحرك الملح مع الدقيق، وده دقيق متعدد الاستخدامات، اي نوع دقيق عندك مفيش اي مشكلة. معايا كوباية مية دافية، لازم تكون دافية يا جماعة علشان الخميرة. هحط 3/4 كوباية المية، وهحط معلقة خميرة بيرة او فورية الموجود عندك. بس كده، وهنحط معلقة سكر صغيرة. هندوب الخميرة دي كويس مع السكر، لازم تدوبي الخميرة علشان ما تقعدش مكلكعة في العجين بتاعك. دوبيها كده كويس. لو عايزة تختبري الخميرة مفيش مشكلة، حطي معلقتين دقيق وسيبيها لمدة 10 دقايق. لو انت عارفة خميرتك كويسة خلاص يبقى تستخدمي الدقيق على طول. هنحط الدقيق معلقة كوبايتين دقيق زي ما قلتلك كده بالظبط، وامسكي عجنيهم بقى كويس. اهم حاجة العجن، طول ما تعجني العجين هيديكي لقمة حلوة كده وطرية خالص. وحط المية حسب الرغبة بتاعت الدقيق. ما تحطيش المية مرة واحدة علشان ما تحتاجيش دقيق. لو ما عندكيش دقيق طبعا هتحتاجي تجيبي دقيق من فين. لا، احنا هنعجن ونحط مية حبة حبة كده علشانك نعجن العجين بتاعنا. انا عايزة العجين ده زي اللبان، عارفين اللبان؟ هو اللبان. تمسكي تعجنيه كده كويس، تعجنيه في البولة، تعجنيه على الرخامة زي ما انت حابة بالظبط. زي ما قلت لكم انا ما خدتش الكوبايه كلها، علشان كده انا حطيت الميه حبه حبه او شويه بشويه. بس كده جبت معلقه سمنه او زيت او زبده الموجود عندك، حطيه في العجينه عشان يديكي لمعه للعجينه بتاعتك ويديكي طراوه للعيش بتاعك. زي ما انت شايفه كده طريقه العجن، تعجني على الرخامه، تعجني في البوله، الطريقه اللي تريحك اعملي بيها. اهم حاجه انا عايزه العجينه تبقى مطاطيه معايا. تعجنيها كده وتودي وتجيبي فيها وتخليها تبقى ملساء كده، عجينة ناعمة خالص. زي ما انتوا شايفين انا سايبالكم مرحلة العجن للنهاية، تعجني فيها وما تخافيش. كل ما تعجني هي بتديكي نتيجة احسن في العيش بتاعك. بس كده حطينا شوية زيت في البولة بتاعتنا، وحطيناها وغطيناها وسبناها تخمر، ولازم تغطيها علشان الجو ساقع شوية. بس كده هو العجين بتاعنا. كوبايتين دي يا جماعة هيجيبوا معاكي 15 رغيف متوسطين كده صغننين. هو اسمه العيش الصغنن او العيش العربي. بس كده هنفرد على دقيق، احنا مش عايزين نفرد على زيت خالص ولا ردة، لازم تفردي كده على دقيق. شايفين العجينة مطاطية ازاي معايا يا جماعة؟ بس كده هنكور كور صغيرة. صغر الكورة. هقولك على طريقة ازاي ان هو ينفش معاكي ويبقى فوق زي تحت بالظبط، ميبقاش من فوق رهيف ومن تحت تخين، لا. هقولك على السر ده، بس احنا لما يجي وقته انا هقولك عليه. هنكور زي ما احنا شايفين 2 4 6 8 10 دول 11، بس انا عملت كورتين كبار عشان عايزاهم. بس هنجيب المردانة بتاعتنا، احنا يا دوب هنريحهم 5 دقايق، مش هنريح كتير. شايفين؟ هنفرد بالمردانة، ممكن تفرديه بايدك برضو مفيش مشكلة. هقولك على الطريقة ازاي يبقى معاكي من فوق زي من تحت بعد ما تخبزيه. جايبالك طريقة خبز سهلة خالص وبسيطة خالص. بس كده هنفرده كله ونحطه على فوطة نظيفة او ملاية نظيفة برضو مفيش مشكلة. تفرديه كله. بعد كده هنشتغل في خبز. هنفرده بالمردانة زي ما احنا شايفين اهو. ممكن تفرديه بايدك زي ما قلتلك، الطريقة اللي تريحك اشتغلي بيها. وبعد ما تخلصي نفضي الدقيق من عليه. طريقة سهلة وبسيطة خالص، انت واقفة في المطبخ هتعمليه، مش هياخد معاكي ربع ساعة. بس كده لازم
تنفضيه من الدقيق. شايفين هو ده القوام بتاعه او السمك بتاعه. هخلصهم كلهم فرد انا بالطريقة دي زي ما احنا شايفين. هو كل ما يقعد طبعا بيتفرد معاكي بسرعة وبسهولة. بس كده تمام اهو، سهلة خالص. كل ورا بعض ورا بعض، مش بياخد وقت خالص اهو. وتشيلي من على وشه الدقيق. بس كده تمام. انا فردته كله على فوطة. لازم هنا تريحيه لمدة ربع ساعة عشان يبقى معاكي فوق زي تحت. هو ده السر. تعال اقولك على طريقة التسوية بقى. شايفين معايا انا جبت المصفى بتاعتي السلك زي ما انتوا شايفين. هسوي عليها العيش بتاعي. طبعا انت ممكن تسوي ايه في الطاسة بتاعتك، مفيش مشكلة برضو. بس انا بقولك لو ما عندكيش طاسة يعني ايه، ممكن تستخدمي المصفى السلك دي. شايفين يا جماعة العيش بتاعي؟ شايفين بيرفع ازاي؟ شايفين التحفة والجمال دي؟ كده هو بيستوي ايه براحته، عشان الحرارة منه بعيدة، مش زي الطاسة بالظبط. مش زي الطاسة، يعني الطاسة بتبقى النار مباشرة، فهو ايه بيتلسع بسرعة. هنا النار عاملة زي الفرن بالظبط. شايفين بيرفع معانا ايه شوية بشوية. شايفين يا جماعة العيش وجماله؟ حاجة كده تحفة وسهلة وبسيطة اهو. بنحطه كده على المصفى بتاعتنا، مصفة السلك. شايفين بيرفع ازاي اهو، من غير ما تقلبيه. انت لو عايزة تسرعي النفران ده، يعني انه يرفع بسرعة، بنقلبه. بس احنا عشان يستوي معانا من تحت فبنستناه ايه يعلى مع نفسه. شايفين يا جماعة طريقة التسوية هادية ازاي؟ والعيش مستوي، ما بيبقاش ايه من جوه اللبة بتاعته مثلا ايه نيم كده. بيستوي براحته علشان النار بعيدة عنه زي ما احنا شايفين، مش النار مباشرة زي الطاسة بتاعتك اللي بتحطيها على النار. شايفين يا جماعة؟ بصوا بيرفع ازاي اهو، واحدة واحدة. والنار تبقى متوسطة، ما تعليش النار برضو خالص، ما تخليهاش برضو ايه واطية خالص. شايفين يا جماعة العيش وجماله؟ شايفين التحفة؟ تعمليه في 10 دقايق هتخلصيه اهو. لو عايزة انت تستعجلي عليه وعايزاه ينفر، بس احنا بنسيبه علشان يستوي اهو. برضو بيرفع. بصوا شايفين يا جماعة؟ شايفين طريقة التسوية؟ تحفة وسهلة خالص وبسيطة. مش كل شوية تقعدي ايه تنفضي الطاسة بتاعتك من الدقيق، لا. شايفين حاجة كده سهلة خالص وبسيطة. هتعملي الكمية اللي انت عايزاها. لو عايزة ضعف الكمية ضعف الكمية، مفيش اي مشكلة. وهو مفيش مكونات خالص زي ما احنا شايفين، دقيق ومية وخميرة. تحطي سمنة تحطي زيت معلقة واحدة على الكوبايتين. شايفين طريقة التسوية؟ تحفة وسهلة وبسيطة. اختراع يا كوتش، كأنه فرن بالظبط. بس اهي كل الكمية. شايفين العيش يا جماعة؟ تحفة. يحشي بطاطس، جبنة، طعمية، اعملي اللي انت حباه. شايفين هي دي كل الكمية. بوريكم كل الكمية. شايفين يا جماعة؟ طبعا زي ما قلت لكم انا اخدت ايه رغيفين كبار، المفروض كان جابوا معايا 15 رغيف صغننين. بس هنفتحهم مع بعض نشوف ايه تحت زي فوق بالظبط. شايفين اهو اللبة اللي تحت زي اللي فوق. بسبب ايه؟ بسبب ان سبته يخمر لمدة ربع ساعة بعد ما انا فردته. لكن لو انت فردتيه وحطيتيه على طول هتلاقيه يرفع معاكي، بس هتلاقيه من فوق خفيف، القشرة بتاعته خفيفة، من تحت هتلاقيه تخين. عيش طري كده وسهل وبسيط خالص.
اعملي لي العشاء، اعملي لي الفطار زي ما انت حابه. طبعا يا جماعه انا كل مره انسى اقول لكم حطوا لايك وحطوا شير وحطوا واعملوا اشتراك في القناه زي ما انتوا حابين. مع السلامه، اشوفكم فيديو قريب.